قول لي كده، عمرك قست سرعة نموك المالي أو سرعة نموك في العلاقات أو في جانب الصحة والعافية أو في تذوق النعيم والسعادة؟ عمرك حطيت خطة إنك تعمل إطالة واستطالة للوعي؟ ولا مش مدرك أصلا إن الوعي ينفع يستطيل أو يبقى أطول؟ ولا ما تعرفش يعني إيه وعي أصلا، زي معظم الناس فاكرين الوعي هو الفهم أو الإدراك أو زيادة المعلومات؟ هعمل تسريب النهاردة زي ما وعدتكم الفيديو اللي فات، لما بتكلم إزاي بيحصل طفرات إيجابية أروع لما تحضر سينكرونايز. والفيديو ده مش هيبقى المعلومات، أنا يعني سينكرونايز من كتر التقل وعمق المعلومات اللي فيه ما ينفعش يتسرب منها حاجة خالص. فالفيديو ده بقولك من الأول إن هو للي هيشغل مخه ويجتهد يبحث، مش هديلك المعلومة كاملة، هديها لك ناقصة وهشوقك عشان تبقى عارف. انت بقى خد الخيط وامشي وراه إذا أردت أن تبحث لإدراك الإفادة، أو إنك تحضر معانا في سينكرونايز، لأن من جلس واستمع ليس كمن جاء وحضر وطبق عمليا. يا جميل، ركز معايا. اللي مش مدرك سرعة تطوره المالي أو سرعة تطوره في الحياة بيبقى ماشي بطيء، مش مدرك الوقت أو مدرك القوة اللي هو عليها. اسمع الجزء ده اللي أنا هسربه من سينكرونايز ونرجع تاني. إن الفضل بيد الله، والفضل ده أعلى درجات الرزق. الفضل اللي عارف أنت بيقولك فضلة خيره، الفضل ده أعلى درجات الرزق. عشان كده حتى ربنا قال في القرآن: الشيطان يعدكم الفقر والله يعدكم مغفرة منه وفضل. فالفضل أعلى درجة من درجات الرزق. حلو. فالآية لما تقول إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء، فحد يفهم يشاء دي ان هو ربنا استغفر الله، ربنا كده قاعد انا عايز ده شاء ده فاديله، وده لا، وده اديله وده لا. استغفر الله العظيم يا رب. يعني المفهوم اللي متوارث اللي كله بيتكلم عنه تتفهم كده، المدلول بتاعها يبقى كده. متخيل شكل حياتك تبقى عامله ازاي؟ وحد تاني بعد ما بدأ يدرك ويتأمل ويعمل التدبر، تدبر معناه يتدبر ويجيب الدبر والقبل واليمين والشمال وفوق وتحت عشان أدرك، فيدرك إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء. شاء أنت بس شوف بس المعنى هيعمل إيه. بس غيرنا مدلول كلمة واحدة، يبقى أنا كده مهم أفهم يعني إيه شاء بقى. وأكيد مش معناها عايز، شاء لها معنى ثاني. أنا دلوقتي أهو شئت أرمي دي لفوق، حصلت، لكن كده نفسي أرميها فوق، ما شئتش. أنت كده ما شئتش، لكن أنا كده شئت. الله، حصلت تاني. سبحان الله. وكل ما أعملها هتحصل. الله، لأن كل ما شاء هيديني ما أشاء. مش هتقف في النص أصلا، مش هيبقى عايزني، مش هيوقفها لحكمة لا يعلمها إلا هو، زي ما بيقولوا لك، لأنه حط قوانين. الله، كل ما تعمل القانون هتحصل. إيه ده؟ لأنك كل ما تشاء هيعطيك ما تشاء، بس اعمل المشيئة صح. ولو وقفت في النص يبقى في حاجة غلط، لأن هو حاطط مشيئة لكل حاجة، فبالتالي كل ما تعملها الله هتحصل. والدليل ان انا بقيت في اخر القاعه لاني شئت. انا كنت هناك سبحان الله، دلوقتي بقيت هنا. ايه ده؟ لان ربنا قال لي لمن شاء منكم ان يتقدم او يتاخر. فمدلول المعنى، مدلول الكلمه، هو اللي بيتحكم في كميه الافاده والوعي فوق ما تتخيل. فيعني ايه وعي بقى؟ يا ترى يعني ايه الوعي؟ ببساطة كده هقولك عليها حتة كده ونتعمق بقى في السينكرونايز. عارف الوعاء اللي انت بتبقى بتشيل فيه حاجات؟ تخيل بالظبط، وخد المعلومة دي مني، اي انسان بيحضر كورس او بيقرأ كتاب او بيسمع معلومة او بيفكر، هو بيفكر بحجم وعيه. والوعي ده
ممكن يتمدد ويستطيل إلى أبعاد لا تتخيلها. بالضبط بيحصل من الحياة سرعة حصول على الأشياء. لو أنا النهاردة نفترض مثلا إن أنا سرعة وصولي لو جبنا أرقام $1,000,000، اللي وعيه بطيء ممكن تكون سرعة حصوله على $1,000,000 20 سنة. يقعد يجمعهم في مرتبات ومبالغ بيجمعها لغاية 20 سنة على ما يكون معاه $1,000,000. الوعي بتاعه يعلى أكتر يبقى 10 سنين. الوعي بتاعه يعلى أكتر يبقوا 5 سنين، 2 سنين، 6 شهور، شهر، يومين. وفي ناس وصلوا من زيادة الوعي ممكن في اليوم يدخل مليار، وأكيد بتشوفوا في العالم ده بيحكموا زيادة الوعي. وعلى فكرة حرفيا تدريبات عميقة بتتعمل لأي حد وصل لده هو بيقولهاش، ما بيتكلمش عنها. الناس فاكرة انه طلع طبيعي كده او ببعض القوانين من وعيه هو فهمها بطريقة للأسف ليست حقيقية. فكل ما الوعي زاد بالظبط كأن النهاردة أنا واحد أهو ناوي أوزع على الناس كيلوات ذهب. تخيل بقى الناس واقفة قدامي وأنا اللي انت هتيجي تقدر تشيله هتشيله. فواحد جاي يشيل بإيديه، حلو كده، واحد تاني جاي ب4 5 6 شنط، وواحد جاي بعربية نقل بمقطورة. كل واحد فيهم هياخد بحجم الوعاء اللي هو جابه، الوعي اللي هو جابه. فالعمل اللي بيتعمل في الدورة بيزود الوعي جدا لدرجة ان اللي انت عليه الآن هيتضاعف على الأقل 10 أضعاف. وانا يعني ادعي وتحدي ان اللي بيحضر مستحيل بعد ما يخلص سينكرونايز يبقى هو نفس الشخص اللي كان عليه قبل سينكرونايز. هنطلع مع بعض دلوقتي لحتة كده ونرجع تاني. فكل ما وعيته أكتر كل ما النتائج بقت أكثر مما تتخيل ذهولا. فعشان كده هتلاقي دايما الآيات اللي ربنا بيتكلم فيها عن العلم فيها إحاطة. ولا يحيطون بشيء من علمه. الله في وعي اهو. أحاط بما لديهم. فهو بيتكلم عن عملية الوعاء. عشان كده حتى تلاقي في آية في القرآن بتقول وتعيها أذن. والإضافة دي هقولها أول مرة تتقال في سينكرونايز، وأول مرة أقولها في حياتي إن مكتشفها من شهرين مذهلة. لما قعدت أبحث في كلمة أذن وإيه علاقة الأذن بالوعي، اكتشفت اكتشافات رهيبة نعملها في عملي النهاردة إن شاء الله. خلي بالك، كان زمان دايما بيشغلني هو ليه السمع في القرآن مفرد والبصر بيجمع إن السمع والأبصار. طب ليه مفيش الأسماع؟ مفيش في القرآن كله حاجة اسمها أسماع، هو سمع. لكن أبصار لا تدركه الأبصار. لكن سمعهم بيتكلم عن مجموعة، يقول لك سمعهم، ما قالش أسمعهم، فحتى مفرد برضو. لغاية ما اكتشفت إن عملية وتعيها أذن واعية. يمكن ميزة سينكرونايز إن هو أقوى كورس أنا بقدمه، فكل نسخة منه بتكون فيها أحدث الحاجات اللي أنا مكتشفها ومطبقها مع الشباب في الجلسات، واللي بتجيب نتائج أروع وأروع. النسخة الحالية دلوقتي في 3 معلومات عميقة هتكلم عنهم بصورة جديدة لأول مرة، وهزود أكتر في موضوع السمع ده بالعملي. إذا أردت أن تكون معنا في هذه الأجواء، تخيل كده 5 أيام من معلومات وتدريبات ما ينفعش تطلع للي وعيه بسيط. هتبقى عاملة ازاي؟ حالتك وانت بتطبق هتبقى عاملة ازاي؟ طاقتك اصلا، اللي بيتفرج على طاقة الناس اللي طالعين بيحس. تخيل بقى هم لما طبقوا حسوا بايه. وعد مني وتحدي، سينكرونايز غير، حضورك فيه غير. انوي وكون جاهز. وفي مفاجأة جاية الفيديو اللي جاي للي جايين من سفر، انا واعدهم بمفاجأة حلوة هدية ليهم هتعرفوها الفيديو الجاي. اللي عايز يعرف معلومات اكتر عن سينكرونايز وعاوز يكون معانا ويلحق ينضم معانا الان، خلاص بنتكلم في ايام اسبوع تقريبا. اللي عاوز يلحق الارقام موجودة الان تحت في الفيديو. اراكم بكل حب.